قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل. السلام عليكم فنون. وصفتنا اليوم هي واحد البيتزا سائله سهلة ماهله، كتوجد في 5 دقائق وكتجي كتحمق. جربوها وردوا عليا الاخبار. ما تنساوش الصلاة على الحبيب المصطفى. اللهم صل على سيدنا محمد في الاول، وصل على سيدنا محمد في الاخير، وصل على سيدنا محمد في الملأ الاعلى الى يوم الدين. بسم الله على بركة الله. كنحتاجو كاس ديال الدقيق، كاس الماء، نص كاس زيت البلدية، بيضه، 4 فلفله مقطعه رقيق، 2 بصله خضاريات مقطعه رقاق، شوية زيتون مقطع، واحد نص مطيشه مقطعه، فرماج محكوك. والعطريه كنحتاجو شوية الملحة، شوية البزار، شوية سودانيه، شوية زعتر، معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلوى، وشوية تومة غبرة. بسم الله على بركة الله. كناخذوا ال bol صافي، كنخلطوهم، كنزيدوا الماء، كنزيدوا عليه الزيت، كنزيدوا عليه البيضة وكنخلطو. راه ساهله دغيا كتوجد. اللي عجباتو الوصفة ترحم لي على با وخويا وجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين وشافي مرضانا ومرضى المسلمين يا رب. صافي نخلطها شوية. دابا نزيد الخضرة اللي عندنا كاملة. انا déjà وجدت moule دهنته بالزيت البلدية ودرت عليه الدقيق. دابا غنزيد العطريه اللي عندنا. بغيتوها كبر ضاعفوا الكمية، بغيتو عاوتاني تجي غليظة شوية ضاعفوا الكمية. انا وريتكم غير la base اش كنديروا. صافي غنديرها في داك ال moule. انا déjà درت الفران يسخن، من بعد غندير عليها الفرماج. صافي زدت عليها شوية الزعتر من الفوق، اللي بغى يزيدو اختياري. هذا هو الشكل ديالها، كتجي كتحمق، غير جربوها ساهله والمذاق ما نعاودش لكم. غير ما تكثروش الملحة لان الزيتون مالح والفرماج مالح، ديروا غير شوية ديال الملحة وبالصحه والراحة.